في سوق مزدحم وقف قط أشعث أمام بائع سمك يشبه متسولا يبحث عن حلم مفقود. صاح البائع: ابتعد أيها اللص. لكن فتاة صغيرة اقتربت وقالت: ربما هو جائع. أعطته قطعة سمك فأكلها القط بسرعة ثم اختفى. بعد أيام وجد البائع القط جالسا أمام محله ومعه فأر ميت. ضحك البائع وقال: حتى المتسولين يسددون ديونهم بطريقتهم. نظر القط إليه للحظة ثم مشى مبتعدا، وكأن الفكرة كلها كانت لتذكيرهم بأن الخير دائما يعود.